جاءوا لمكة والحنين يحفهم. الله أكبر كبر الحجاج. وفي صباح اليوم التاسع الذي هو يوم عرفة، بعد أن يصلي الحاج الفجر في منى وتطلع الشمس، يشرع له أن يذهب إلى عرفة. النبي صلى الله عليه وسلم لما وصل إلى عرفة بقي في نمرة، وحتى صلى في نمرة الظهر والعصر جمعا وقصرا. بعد أن يصلي الحاج الظهر والعصر جمعا وقصرا في عرفة، فإنه يتأكد أنه واقف داخل حدود عرفة، وعرفة كلها موقف. قال: وارفعوا عن بطن عرنة. ما هي العبادة المشروعة بعد أن تصلي الظهر والعصر حتى تغرب الشمس؟ إنها عبادة لازمها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا وهي الدعاء، فإنه كما في الحديث: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. يا له من موقف عظيم، كما في صحيح مسلم: إن الله يباهي بأهل الموقف ملائكته، يباهي أهل السماوات بأهل موقف يوم عرفة، ويقول: ماذا أراد هؤلاء؟ وما رؤي الشيطان أدحر من يوم عرفة، لما يرى من كرامات الله جل وعلا لأهل ذلك الموقف. كان صلى الله عليه وسلم مستغرقا في الدعاء عند الصخرات، ولم يصعد الجبل صلى الله عليه وسلم، وجدير بنا أن نقتفي أثره وألا نكلف أنفسنا ما لم يشرعه رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى شك بعض الصحابة أنه صائم من استغراقه في الدعاء، فأعطوه كأسا أو كوبا من اللبن فشربه صلى الله عليه وسلم، ثم بقي يدعو حتى غربت الشمس. فلما غربت الشمس دفع إلى مزدلفة، ولما وصل إلى مزدلفة صلى بها المغرب والعشاء جمعا وقصرا لصلاة العشاء جمع تأخير، وبقي في مزدلفة حتى صباح يوم النحر، وأذن للضعفة والمرضى أن ينفروا بعد منتصف الليل. ولما صلى الله عليه وسلم الفجر في مزدلفة يوم النحر انتظر حتى يسفر ثم دفع إلى منى. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.